اوف اوف، هذا عشان انا مريض؟ بس يومين كمان. الله. عيش. هيك انتم شعوركم هيك لما حدا يفتح لكم الباب؟ حلو صح؟ والله لا حلو ولا شيء، مش فاهم شو معناته. يلا okay. Thank you. حلو. شوفوا مين طلع. اجيت ايه ايه اجيت ايه اخلص منك والدراما تبعك. عم بمزح عم بمزح، سلامتك. بعطس بوجهك والله، انا خليك تنام. طيب طيب. وين؟ طيب بس قدام الكاميرا، افتحي لي الباب. على اساس ما عجبتك الشغله. مش لسه مريض؟ افتحي الباب. على اساس ما عجبتك. تفضل. شكرا. الله، مرتاح؟ تمام؟ كله تمام؟ بدك شيء؟ هاي مي. شكرا. إذا في حدا بيجي على البحر بحط في ال make up، مش عيب عليك؟ حابة هيك اتجمل مشان سمكات يشوفوني. لا يعني بس ليش؟ كنا رايحين على العرس. رايحين على العرس. بعدين انا كان ظبطت حالي وجهزت حالي، وبعدين انا كنسلت. انا اسف. I love you. لا تقول اسف حبيبي.